سمعيني غير تنقمه نقرو الفاتحة دبيان باللي راه مسحور ولا داك الخفيف اللي تضربه امه راه خارج فيه. صاي دي حاجة باينة. امك الله يرحمها كانت مرا مسقمه. ربي يخليك خالتي. قلت لك خالتي خلخل عظامها وهي نعقل عليها كبيرة عليا بعامين. Non maman, non maman, non maman، هذه جريمة في حق البشرية. 2 ans، c'est quoi ça؟ C'est quoi ça؟ هيا نقرو الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. اختي بربق عندنا شروط بعد ربتي يديك اختي كراكي واجدة للقران. ارجي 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 اختي نتفاهموا. عندنا les transitions، عندنا les finitions، عندنا les plindations، كاين بزاف صوالح نشرحوهم. هذا شير وراه في قصة وباغي نمدوه لمقبره التاريخ. اروح نقول لك خويا، انا ثاني عندي شروطي. خلا بيها قعدتي شي باطل، ما تقوليش صدعتيها حقا قدك كبيرة عليك بعامي كي جيت كبيرة على امك. صح صح، ما كاينش مشكل، طرزقيها. اروح نقول لك حنا ثاني عندنا شروطنا. نقبل هاد الصوالح تجيبهم لي قبل ما نعقدوا يكونوا عندي. مالك كي درتي خدمي parole وريحي وصاي اختي، راكي هاكا جبدتيها لي. صح ان شاء الله بربي. ما هذه محلبه، هذه سمعت بلي خاصني avocat، سمعتي؟ نجيب لك ان شاء الله مع هاد الصوالح ان شاء الله كاع الشهور ان شاء الله نجيب لك شهادة الوفاة باذن الله يا ربي. ان شاء الله كتب الله ان شاء الله يا ربي. مالك يعني دير لي هكا خاطي دي مالها ويلا دي ال chambre à air جا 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 كوفيد جا بزاف صراحة ما ماتتش مازال شاده ليك ان شاء الله نجيبها.